ومع الخير احنا وللخير احنا وفي الخير احنا احنا امل خير امه. مع الخير احنا وللخير احنا وفي الخير احنا احنا امل خير امه. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين إلى حلقة جديدة من حلقات برنامجنا عنواني، وإياكم في هذا اليوم تحت على حلقة بعنوان ففيهما فجاهد. اثنان إذا ذكرتهما ذكرت البر والمعروف والإحسان. اثنان إذا ذكرتهما تحركت في القلوب الأشجان والأحزان. اثنان إذا ذكرتهما أسعفتك بالدموع العينان. مضت أيامهما وانقضى شبابهما وبدا مشيبهما، وقفا على عتبة الدنيا وهما ينتظران منك قلبا رقيقا، ينتظران منك برا رفيقا، وقفا ينتظران والجنة وراءهما والجنة تحت أقدامهما. فطوبى لمن أحسن إليهما ولم يسئ إليهما، طوبى لمن برهما ولم يعقهما، طوبى لمن أضحكهما ولم يبكهما، طوبى لمن سرهما ولم يحزنهما، طوبى لمن أسعدهما ولم يشقهما، طوبى لمن أكرمهما ولم يهنهما، طوبى لمن أعزهما ولم يذلهما، طوبى لمن نظر إليهما نظرة الحنان وتذكر ما كان منه من البر والعطف والإحسان، طوبى لمن شمر عن ساعد الجد في رضاهما فيما خرج من الدنيا إلا وقد كتب الله له رضاهما، طوبى لمن سهر ليلة وأتعب نهارا وأضنى جسده في حبهما وابتغاء رضائهما. عدنا إليكم من جديد. أوسط أبواب الجنة، أحبك يا أبي فوق حدود أي شيء تحمله جنبات هذا الكون، صوتك الهادئ الحاني الذي نغفو عليه ونستيقظ، ابتسامتك التي تبعث راحة في نفوسنا. أحبك يا أبي، أحب حنانك وعطفك الممتد، أحب تأمل وجهك بتجاعيده وطياته التي تحمل كل واحدة منها حكايات مضى عليها زمن، أحب التسكع في ملامحك التي حملت عطر الماضي بتفاصيله الرقيقة المفرحة أحيانا والمحزنة أحيانا أخرى، حملت عطر ذاكرة تنبض بالعطاء. أيها العاق، كنت تلبس حذاءه فتتعثر من كبر حذائه لصغر قدمك، تلبس نظارته تشعر بالعظمة، واليوم لا تلبس حذاءه بسبب ذوقه القديم، تحتقر ملابسه وأغراضه وسيارته التي كنت تباهي بها أصحابك لأنها لا تروق لك، وكلامه لا يلائمك، وحركاته تشعرك بالاشمئزاز ويصيبك الإحراج منه لو قابل أصحابك، تتأخر فيقلق عليك ويتصل بك فتشعر بأنه يضايقك وقد لا ترد عليه، تعود للبيت متأخرا فيوبخك ليشعرك بالمسؤولية ويستمر في مشوار تربيتك لأنه راع وكل راع مسؤول عن رعيته، فترفع صوتك عليه وتضايقه بكلامك وردودك فيسكت ليس خوفا منك بل صدمة منك، بالأمس في شبابه يرفعك على كتفه واليوم أنت أطول منه بكثير، بالأمس تتأتى في الكلام وتخطئ في الأحرف واليوم لا يسكتك أحد، تناسيت مهما ضايقك فهو والدك، كما تحملك في طفولتك وسفهك وجهلك فتحمله في مرضه وشيخوخته، أحسن إليه فغيرك يتمنى رؤيته من جديد. إلزم رجلها. الأم كلمة صغيرة حروفها قليلة لكنها تحتوي على أكبر معاني الحب والعطاء والحنان والتضحية، وهي أنهار لا تنضب ولا تجف ولا تتعب، تدفقة دائمة بالكثير من العطف الذي لا ينتهي، وهي صدر الحنون الذي تلقي عليه رأسك وتشكو إليه همومك ومتاعبك، فإلى كل من ينعم بوجود أمه حافظ على هذه النعمة قبل أن تحزن على فقدانها، ولكل من فقد أمه الحبيبة
تذكر دائما كم تعبت من أجلك فلا تنساها من دعائك. أيها العاق، عندما يحل اليوم الذي سترى فيه أمك عجوزا، أرجو أن تتحلى بالصبر وتحاول فهمها. فإذا اتسخت ثيابها أثناء تناول الطعام، وإذا لم تستطع أن ترتدي ملابسها بمفردها، تذكري الساعات التي قضتها لتعلمك تلك الأشياء. إذا تحدثت إليك وكررت نفس الكلمات ونفس الحديث آلاف المرات، لا تضجر منها ولا تقاطعها، وأنصت لها وتحمل تكرار أسئلتها. فعندما كنت صغيرا كنت دائما تكرر وتسأل وهي تجيبك بصدر رحب إلى أن فهمت كل شيء. عندما لا تريد أن تستحم لا تتسلط عليها، تذكر عندما كانت تطاردك وتعطيك آلاف الأعذار لتدعوك للاستحمام. عندما تفقد ذاكرتها أو تتخبط في حديثها، أعطها الوقت الكافي لتتذكر. إذا لم تستطع لا تفقد أعصابك حتى ولو كان حديثها غير مهم عندك، فيجب أن تنصت إليها. عندما لا تستطيع السير بسبب قدمها المريضة، أعطيها يدك بنفس الحب بنفس الطريقة التي فعلتها معك لتخطو خطواتك الأولى. فسوف تفهم في يوم من الأيام وتكتشف أنه بالرغم من أخطائها التي تظن أنها أخطاء، فإنها كانت دائما تريد لك أفضل الأشياء، وقد حاولت أن تمهد لك جميع الطرق. فساعدها على السير، ساعدها على تجاوز طريقها بالحب والصبر مثلما فعلت معك دائما عندما بدأت أنت الحياة. شكرا وعرفان إليكما، إلى أم الحنون حفظها الله، وإلى أبي الرؤوم رحمه الله. يا مدرسة الإيمان وبر الأمان ووصية الرحمن، إلى رمز الحب ومنبعه وصوته وصداه وروحه ومعناه برونقه وغلاه، إلى تلك الدوحة المزهرة فيها الرياحين العطرة التي طالما استقيت تحت ظلالها، تفئ علي حبا وحنانا حتى أنستني همومي وأحزاني، ألجأ إليهما أشكو همي وحزني بعد الله، إلى من دفعاني إلى قمة المجد، إليكما قطرة من الخليج وزهرة من بستان الأريج وكلمات حب من قلب البهيج، إلى الصابرين في زمن نفاذ الصبر، إلى الأغنياء بالقيم في زمان المعوزين إلى القيم، إليكما يعجز اللسان عن الكلام والعقل عن التفكير والقلب عن التعبير، ولكن أرجو أن تقبل مني هذه الكلمة، ربي ارحمهما كما ربياني صغيرة، ابنكما معين. ومع الخير احنا وللخير احنا وفي الخير احنا، احنا امن خير امة. مع الخير احنا وللخير احنا وفي الخير.